Просто الشرطة. Просто شو. Bunun أول شيء لفريد علي أكبر عليه السلام شفاعة مسيح يوم برد خدم محمد وعلى محمد صل على محمد اسمع افهم اسمع افهم اسمع افهم يا سيف لي ابن زهب لي هل أنت على العهد الذي فرقتنا عليه من شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله